ما طلبتي غير الموجود. ها هي الطريقة ديال الكسكسو اللي بزاف منكم اللي قالوا لي حسنا الطريقه. ها هي اختي بالتفصيل ممل. غادي ناخذوا اللحم ولا الدجاج، شوف الواحد كيف كيفضل الكسكسو. انا كنبغيه باللحم ماشي بالدجاج. كنديروا زويته بلديه، البصله، مطيشه وحده مقطعه مشلضه هكاك، والاخرين غادي نحكوهم جوجات وحدين اخرين غادي نحكوهم. اولا دي الا كانوا صغارات، الا كانوا كبارات ديروا غير جوج حبات كبار كافيين في هذاك الكسكسو كامل. كنديروا العطريه ونديروا السمن الحار، وغادي نديروا واحد القبطه ديال القزبور دابا ونرويو بالماء طايب. بالنسبة للطعام غادي نديروا ليه الماء، نغسلوه مزيان هكا، كبوا عليه بزاف ديال الماء ولا تحط الروبيني اللي بغيتو، غير يتغسل صافي وحيدوه سقطروه، يعني يبقى ينشف غير بوحديتو. من بعد كنضيفوا اللفت و les choux، المهم اي خضرة عندكم كتاخذ الطياب نضيفوها. البنات بزاف اللي قالوا لي حسنا ما درتيش القرعه، ما درتيش الحمص. شوفوا القرعة خضرة ديال الطاليان والله اختي ما زوينه، ماشي بحال ال courgette ديال المغرب تبارك الله، صغيرة وخضيضره زوينه. هذه راها كبيرة وكتجيب المرق باسل وما كتعجبنيش انا صراحه، غير كنشرملها قليل فين كنديرها في كسكسو، حيت بنتي عزيزه عليها وانا راه ما كنحملهاش، غير حيت ديك المذاق ديالها ما زوينش صراحه. كون في المغرب غادي نشريها بعينيا مغمضين وغادي تجيني بنينه وحلوه وزوينه. ما علينا، هنا كسكسو درت ليه غير جوج تفويرات، غير خليوه يفور في الاول مزيان وديروا ليه زويته مع الملحة بطبيعة الحال، والتفويره الاخرى هذه دابا اللي ديروا ليها زويته في التفويره الثانية صافي. وقلبوا بيديكم واش باقي شاحت ولا راه يعني دار شوية ليدام كما دابا كنشوف. غنزيد له واحد شوية ديال الزيت، اللي بغات دير الرومية دير، المهم انا كنفضل ندير البلدية صافي. وكنرجعو يفور حتى كيفور مزيان، يعني خلوه يفور ماشي غير طلع في الفوره وتحيدوه صافي. كنديرو ثقب في الكسكاس غير باش يعني يطلع فيه الهواء مزيان ويطيب. وغنديرو واحد المعلقة ديال السمن الحار ونريحو بها هذا الطعام هذا. وانا سقيتها اختي جات تبارك الله، ما شهيتكم فيها البنات، معلكه وبنينه ومن داك الشي رفيع. حقكم في الجنة، واللي تتوحم تسمح لي واختي ديري abonner و partager ديال الفيديو الله يرضي عليك.